والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أمين البارودي، جناح الحربي الله الوطني الملك. اليوم بغيت نبلغ واحد الرسالة للمسؤولين المغاربة. الآن ما يقع بالصحراء المغربية من عيون بوجدور الداخلة، يعني من أعمال تخريبية وتحريضية من طرف عصابة البوليزاريو، آسف مرتزقة البوليزاريو الرصد، يعني من استفزاز رجال الأمن ورفع العادة ديال البوليزاريو أمام الملأ. يعني المغرب وصل لواحد القمة ديال الذل والعار. خوتي المسؤولين، إلا ما قديتوش عليهم خليونا حنا منا ليهم، الشعب للشعب، يا نجيبوها يا نعطيوها ليهم، هذا هو الحل. ما باش تقولنا حقوق الإنسان، راه ما كاين لا حقوق الإنسان لا والو. هذاك النوع ديال البشر ها اللي تينفع معاه السلاح، هو اللي غينفع مع ديك التريكه ديال البوليزاريو. اليوم هزيت السلاح على ود دوك القرودة اللي دايرين صورتي والنمره ديال الهاتف وكاتبين مطلوب حي او ميت. ان شاء الله الاسبوع القادم غنكون مدينة العيون وبوجدور، وديك الساعة نشوفوا الرجال اللي ماشي رجال.